بغيت نقول واحد ال message لل public، les candidats اللي غيطلعوا دابا محتاجينكم كاملين. واش كان فيديو جديد ونهار جديد وكلشي جديد. وقبل ما نبدا الفيديو ديروا معكم ديك like، اللي جا جديد يتابونا في la chaîne ويضغط داك الجرس باش يوصلك كلشي جديد. الدوزيام ديال انستغرام راه كنكون ديما تما. وفي هاد الفيديو غنهضرو فيه على ال rap news، شنو طاري في ال rap news هاد الايام. غادي نبداو في ال plan ديال جامشو، جامشو ال saison الثانيه. ال saison الثانية بزاف كيقولوا ان ال saison الثانية احسن من ال saison الاولى. علاش؟ حيتاش ال saison الثانية جات مجهده، جاو مشاركين جداد، مشاركين بزاف، وصلوا على ال level اللي هو بزاف، وفيها اللجنة التحكيمية جديدة بحال طومبيكو، بحال شوبي وبحال وينزا. والمتشاركين جاو جداد وجاو مجهدين، جاو في ال level مجهدة. قبل ما يطلعوا دوك المتباريين، المهم دوك الروابا اللي شاركوا في الجامعة، قبل ما يطلعوا مشاو طلعوا واحد الرابر اللي déjà كان في ال saison الاولى ديال تامشو اللي هو نزار. نخليكم مع الفيديو شنو قال على المتشاركين اللي غادي يطلعوا في التامشو. بغيت نقول واحد ال message لل public، les candidats اللي غيطلعوا دابا محتاجينكم كاملين، نتوما اللي تحيدوهم من stress ديالهم. تعرفوا كاين بزاف ديال الناس واعرين ولكن stress كيخرج عليهم. نتوما الوحيدين اللي في يديكم الساروت باش تقدروا تخليهم يكونوا à l'aise في la scène ونشوفوا احسن performance، ولكن راه ما يكونش شي واحد احسن مني في هاد ال saison. شكرا. ال plan اللي قال نزار على المتابعين، على دوك المتابعين اللي غادي يطلعوا في التامشو، يعني بحال اللي كيتكبر، يعني نزار بحال اللي كيتكبر، قال انه ما يكونش شي واحد احسن مني انايا، يعني ال message اللي غادي نوصل ليه انا في الفيديو هذا، بلاصت يعطيهم داك الشيت باش يحيدو stress ديالهم، باش يطلعوا المنصة قدام ال public وقدام لجنة التحكيم وكيشوفوهم في التلفازة. مشى قال لهم ما يكونش شي rappeur احسن مني انا، يعني بحال كيتكبر عليهم. وغادي تلقى داك النوع غادي تلقى غير كيتمسكوا ليه غير ولاد الدرب وصافي، وكيحس راسو بلي هو مشهور. يعني اللعيبة ما خداماش، يعني هاد اللعيبة غادي تخرج عليه على ال carrière ديالو اللي بنى دي شحال هاد وتعرف بيه في ال level الاولى ديال جامشو. يعني بهاد ال plan هذا غادي يخرج على المسيرة الفنية ديالو بسبب التكبر. وفي جامشو في ال saison الثانية عجبوني جوج ديال متشاركين. عجبني الاول الرابر شينيغامي. هنا اللعب نبغى يتكلم لا نقويو به ايماننا، ما عندنا ساقطه في بالنا. مرحبا بك غادي bien قتل ديالك داك la storyboard. والثاني هذا الرابر من تطوان. كادي رابر ما كاين لا سلعة لا بانكو، كاين غير راب بوينو في مالا وحتى في كابو. فقت اليوم شفتو باغي ديك 25 مليون وانا باغي 40 مليون، شابو. عندهم style هربان. ودوزو طوطو، طوطو كيكليبي في الجزائر. Les trap c'est كلشي ما ومبقاو مع طوطو، مشى حط تويته كيدق فيه على تي افلو، وناض تي افلو جاوبو في story. ودوزو تي افلو، تي افلو مشى حط story كيدق فيه على الشو. وندوزو واحد ال plan اخر غيعجبكم، هو انه. ان فريق الوداد البيضاوي قبل ما يشارك في كاس العالم الاندية مشى دار حفلة وعيط فيه على بزاف ديال الروابا غيكونوا تما، اللي منهم المورفين، ديزي دروس، اوطوطو، يعني غتكون زاهيه. ودابا وصلنا دابا لنهاية الفيديو، ديروا معكم ديك like، واللي جا جديد يتابونا في la chaîne ويضغط ديك الجرس باش يوصلك كلشي جديد. ودوزو للانستغرام راه كنكون ديما تما. فيديو جاي نتلاقاو عاوتاني في فيديو جاي.